ما كتحمليش، كطيري من الطيور، ثابتة رزينه ظريفه، حنين، كيف دايرة انت؟ شرحي لنا داك المخ عندك كي داير. ظريفة وبعقلي الحمد لله وحنينه، هما الصفات اللي فيا ايجابيين. و هذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ من 30 ل 40 maximum. من 30 ل 40. وكي داير بغيتي هذا الراجل؟ كي بغيتي؟ غتعطيني التفاصيل ديال التفاصيل ديال التفاصيل باش نعرفوا كيفاش كتفكري وكيفاش بغيتي هذا الراجل. من حقك، من حقك. كيفاش بغيتي هذا الراجل؟ يكون راجل قد مسؤولية. يكون راجل، اييه. قد مسؤولية الزواج. اييه. التعامل ديالو يكون حنين، طريف، تخلق، صافي. هادو هما المهمين، حوايج مهمين. وانت يعني فيما كان هذا الراجل ماشي مشكل، انت لا غتبعيه؟ لا، ما عنديش مشكل. يعني انت الراجل فيما كان غتبعيه؟ بطبيعة الحال. ماشي بحال شي وحدات كيطلعوا يتزوجوا ب localisation. لا. كتقول لك انا خصني يكون في الزنقة تسعود في حدا السينما الملكية. لا لا. يعني انت فين ما كان راجل تبعية، المراة كنعرفها ديما كتبع الراجل. ما عنديش مشكل. مزيان. هاد السيدة بين دريوي، عرفتي زعما انا شوية مدير وهذا معصب، إيه بديت نهضر معاه وتهدد. شي كولي تبهدد، تهدد هاد الزمر هذا تهدد. ما بقيتش، سبحان الله العظيم. لا اله الا الله، صافي. تظلموني وصافي. انا زوين، انا زوين، انا نبغي الانسان يكون معايا زوين. واخا معانا اكرام، 27 عام، ساكنة في فاس، وانت فاسيه؟ فاسيه. امن تداكغ جيراني بذي سلامي، مزجت دمعا جرى من مقلتي بدم، صلي على نبينا جمعا يا حاضرين، هو المشافع في حاشا الإله يخزينا. عدنا إكرام 27 عام، ساكنة في فاس، ما لا بليا لا والو، الحمد لله، تصلي، وبغات شي راجل من 30 عام ل 40 عام يكون معقول. واحد السيد قال لي مهتم. سميتي اخويا البقي، سميتي ها. حميد، لا بصح عندك الحق. كي داير مزيان؟ الله يحفظك. انت فين ساكن؟ ساكن في اسبانيا. كاين الوراق؟ الله يا ودي. خدام؟ لارو. اش كدير؟ شيفور ديال الترايلي. ياك ما مبلي؟ لا لا الله يا ودي، حشومه عيب وارجع. ما تقنطرنيش ديك. والله ما تخلق l'entraînement اخويا البقي، ما كاين غير l'entraînement. ما ديرليش ديك. حشومه كاع نطلعوا معكم تكون شي بليار ولا شي حاجة. الحمد لله. لا لا اخويا البقي، انا عمري زوجت. وهاد السيدة بغيتيها؟ لا يا ودي، الا كانت في المكتب علاش لا؟ حيد هاد التصويره هادي صورتي. لا ولا غير باش عزيز عليا خويا البقي. والله حيدها. ما والله تبانش تحيدها. الدريه، تحيد الدريه. حيدي انت. حيد اختي. حيدي. حيدي. وياك وخلينا تنتقادوا. وتقادوا اخويا البقي، راك زين انت ديما منور. ونتقادوا هذا. يلا زيد. يلا سير اخويا البقي، تحياتي، الله يحفظك خويا البقي. لا نادي نزيد دير كاع بخير. معلم خويا البقي، صافي البقي ما حناش لا. دياز، ابراهيم دياز، ابراهيم دياز. ها؟ ابراهيم دياز. سير معلم. نادي خويا البقي. قول لي هاد السيدة بغيتيها في الحلال؟ الله يا ودي. هضر معايا، هضر معايا. كي داير اختي مزيانه؟ الحمد لله ربي يخليك. اللهم الصحة الوالد. حاول تقرب الشبكة د ودنك باش تسمعها مزيان. معليش هاني، كي داير اختي مزيانه؟ الحمد لله ربي يخليك، انت مزيان، امورك بخير؟ والله الا صافي الحمد لله، الله يحفظك، انت مزيانه كلشي بخير الامور؟ الحمد لله. كي دايرين الوالدين الحباب؟ كلشي بخير الله يخليك. اللهم لك الحمد. المهم نقدم لك راسي. مرحبا. سميتي حميد، ولد تاوريتي الا تعرفيها. الله. حدا وجده. بلا طواجن. حدا لا ماشي بلا طواجن، بلاد وجده، حدا وجده، حنا الشرق. ماشي تاوريت ديال اكادير. لا لا تاوريت تاع الشرق. تاع الشرق. اي تحية للناس ديال الشرق. الله يا ودي، الله يحفظك خويا ربي. اييه. عايش في اسبانيا تقريبا، زاديت انا في اسبانيا. المهم جيت صغير. يعني عندك الجنسية تم؟ لا ما عنديش الجنسية، عندي غير ورقة عادية. مزيان. اييه. Voilà خدام على راسي الحمد لله، اللهم لك الحمد. وشنو هما الشروط ديالك في هذه المراة؟ شروط اخويا غير تكون بنت الناس وتهلا في الوالدين هما كلش. وهي راه كاينه في المغرب تجيبها؟ لا يا ودي، شوف ديك ملي كتكون داك الشيء تاع التفاهم وكذا، داك الشيء ما كيكونش مشكل اخويا. هضري معاها انت. السلام خويا، كي داير مزيان؟ لا باس الحمد لله، الله يحفظك، انت مزيانه بخير. فين بلاصة عايش في اسبانيا؟ عايش مشيت ساراغوسا الا كتسمعي بها. ساراغوسا معاك انت. هي هذيك اخويا القير، الله يحفظك. ما عندكش شي شروط؟ ياك ما اه. صافي كمل. لا، الشروط اختي هما الوالدين، انا هما الوالدين، عندي الوالدة هي كلشي. عايشه معك الوالدة ديالك؟ الله يا ودي، الوالده، خوتي، كلشي عايش معاهم. يعني ما غاديش تعيش بوحدك، كتبقى مع عائلتك؟ شوفي، داك الشيء كيجي مع الوقت، ولكن الوالدين فوق الراس، ما نكذبش عليك، انا عندي ما هي كلش بالنسبة لي. يقدر ما يعجبكش الحال، pero انا ما هي كلش. انا كنعرف، شوف، انا بعدا واحد الشهاده، الناس ديال الشرق كنرفع لهم القبعه. الله يحفظك. شوف، بصراحه، لانهم انا ديما تنقولها، ماشي اول مره. الله الناس يحفظك. ديال وجده، بركان، النواحي. ما توريت. تساليش تاوريت، ما تساليش تاوريت. وناس توريت ناس معقولين صراحه، ناس فيهم المعقول، عادي direct ونيشان، وتحياتي لهم من هذا المنبر صراحه. ولكن ديك الجهة نتاع الشرق عندهم نيشان نيشان، ما كانش بحال هكا. نيشان نيشان نيشان. عندهم. واسبانيا كاينين بزاف ديال الناس ديال الشرق. انا كاينين في اسبانيا بزاف تقريبا، هاد النواحي كثر فين كاين انايا، كاين بزاف الناس الشرق. ودابا انت اش كدير في الخدمه؟ شيفور نتاع الكاميون. ياك ما كدير international؟ لا، غير اسبانيا، غير هنا. وشحال كتبقى، شحال كتخدم؟ على حسب الخدمه، سيمانه، سبت وحد كدوز في الدار. لا لا، ما خدامش. علاش اخويا؟ ولكن البقى يسمح لي، راه كنت تشوف راه الواحد. لا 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 لا، ما خدام ليكش يا اخ، ما خدام ليكش هاد السيد. عرفتي شنو هي سيمانه هو غابر؟ لا، ماشي سيمانه، من فهمني. pueblo ل pueblo من لا، ما فهمتنيش هاد الفقيه دابا. شوية هرب لك شوية الشيطان، شوية تولي ضاربه بشي سربيسه. لا لا لا، ما تخلق، دابا ما فهمتنيش اخويا الفقيه، دابا السيمانة بحال ما كنقول. تولي مسربس هذه تما. الله يعفو الله، عمري اخويا الفقيه، عمري درت داك الشيء، راه تثق بالله. اي، ولكن دابا ملي كتشد الطريق تلقى شي الطريق انسان بوحدو. ولكن راه خدمة هذيك. شوف، انا ما قلتلكش بحال اللي كان تغيب سيمانه كاملة تولي لدارك، كتولي تبات في دارك، pero سيمانه عندك سيمانه كتبقى خدام في الكامل، غنقولوا تدخل. ولكن في دارك، كتبات في دارك؟ لا، ضروري، وفين غادي نبات؟ يوميا؟ فين غادي نبات؟ يعني ماشي كتبقى تدور السيمانة كلها. لا، خدام بحال نقولوا غير في ال provincia فين كنسكن انايا، خدام غير في ديك ال provincia، بحال نقولوا انا كنسكن النواحي نتاع ساراغوسا، نخدم غير في النواحي نتاع ساراغوسا، فين؟ ولكن بالليل كترجع تبات في دارك. الله يا ودي، فين غادي تنعس؟ حيت انا لا، حيت انا الرجال اللي كيتزوجوا كيبقى ضايع شهر، سيمانه هو في كاميو، هذيك المرة لا سولتي علاش. هذيك الا درت ال international، بحال الا بغيت تخرج على اسبانيا، تمشي لفرنسا، تمشي لبلجيكا، تمشي بزاف، فهمت؟ ايوا هذا هو اللي بغيت نقول انا، راه حيت يعني بالنسبة لي انا راه ماشي معقوله، انت مزوج خدام هذه الخدمة اللي انت سيمانه وانت برا، شهر وانت برا ما تشوف مرتك، ومرتك كتبقى جالسة في الدار بوحدها، ما عندها معنى. هذيك نتاع ال international، بحال اللي هذيك هي اللي كنقولوا خصك تخدم فيها وانت ما مزوجش صراحه، لحقاش كتكون libre انت حياتك. المهم كتبات في الدار. لا يا ودي. صافي، انا المهم انا كنهضر على البات في الدار. الله يحفظك خويا. اش بالك اختي؟ تفاهموا، حاجة ماشي واحدة المفاهمة. ما فهمتهاش، زعما انت ساكن مع الوالدة ديالك ولا مع هزي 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 ال volume شويه. واش ساكن هي مع والديك، الوالدة ديالك، ولا معك خوتك؟ لا، دابا ساكن مع والديا وكاين خوتي صغار. صغار، صغار منك قدام؟ صغار، واه، كاين واحد عنده 16 عام وخويا الاخر عنده 23 عام. وقول لي بعدا، كاينه دويره مدور شوية القضيه؟ ودي. عاد تهلا في هاد بنت الناس ولا عاد اللهم لك الشكر. تقتلها؟ اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد اخويا الفقيه، ما عندناش. تهلا في هاد بنت الناس، غديرها في عينيك ولا غادي تمرضها؟ هذيك راه طبيعة الحال، راه ملي كتكون شي حاجة راه كتكون بحال على رقبتك، فهمت؟ ملي كتكون شي حاجة عندك راه على رقبتك، خصك ضروري تهلا، فهمت؟ وانت هاد السيد بغيتي؟ مرحبا، نتفاهموا. واش عجبك؟ هادو مالهم كيضحكوا؟ ولا غير. واش قلت شي كلمة خايبه؟ لا لا، ما قلت لك كلمة خايبة اخويا الفقيه. ايوا عاديه، واش عجبك؟ ادوي. راحتك اختي، والله بالفرح، اي حاجة بغيتي تقوليها قوليها. انا ما شوف، هذا راه الزواج، راه ماشي كتف ليا. هذا راه انا عجبني عجبني، ما عجبنيش ما عجبنيش. داك الشيء انا علاش قلت لها خذي راحتك اختي، اللي عجبتك قوليها، ما غاديش، عادي، normal. ربي يخليك خويا. والله. واش عجبك ولا ما عجبكش؟ انا اللي كيهمني هو الاخلاق، وداكشي اللي قلت لك في الاول، زعما الزين ماشي مهم. لا، مهم. وبقاوش تكذبوا تنافقوا، نطيحوا واش نطيحوا نكذبوا، الزين مهم والجمال مطلوب، ما نبقاوش نطيحوا نكذبوا. ما كاينش الشيء اللي كينكر الزين، اما حمق ولا مجنون ولا بغى يكذب، الزين مطلوب. كاين شي واحد خلق الله في الدنيا خايب؟ لا، دابا الزين كيختلف على كل واحد والنظرة ديالو. دابا انت مثلا تقدري تشوفي الزين بنظرتك، ولكن خلق الله كله زوين. انا كنقول لك انا الزين على حسب نظرتك. دابا على حسب نظرتك هذا زين؟ مزيان. الله يحفظك، شكرا. السلام عليكم، بقيت غادي صدمت. واش عجبك؟ كتحشمني والله. كتضحك وتشدني تقول غتفوندي. وقول لي انت عجبتك السيده؟ خويا فقينا، كون ما عجبتنيش كاع ماش نطلع معاك. وشوف. مرحبا. انا بانت ليا هي عاد تضحك وديرها، صافي راك حتى عجبتيها وهي هذا. الله يسهل لكم. انا شوف نديروا واحد التصويت ديال الجمهور. شوف تبارك الله راه الناس كلهم ضاحكين لكم.